دابا رجعت معكم بهاد الوصفه ديال الكفته. هيا ما سيغ غتقول لكم المقادير. يلا قولي. الوغ كنحتاجو 750 كيلو 750 غرام ديال الكفته، معلقه كبيره ديال الكمون، معلقه كبيره ديال التحميره، معلقه صغيره ديال السكينجبير، الملح على حسب الذوق، جوج فصوص ديال الثوم محكوكين، معلقه نص معلقه صغيره ديال البزار، معلقه صغيره ديال القرفه، معلقه صغيره ديال القرنفل. هنايا عندنا بصله متوسطه، ربع كاس ديال الزيت، لا شابلور اي الربيع والنعناع. يلا نبداو على بركه الله. بسم الله. نديروا الإقامه هي الاولى. فوالا نديروا النعناع على حسب الذوق. انا درت 10 الوريقات، نديروا الربيع حتى هو على حسب الذوق. كاين الناس اللي كيبغيو الربيع كثير وكاين الناس اللي كيبغيو الربيع قليل. بصله متوسطه محكوكه فريمون في الحكاكه رقيقه. الوغ كنبداو نخلطو. الإقامه هي الاولى مع البصله باش تشرب، عاد باش في الاخر كنزيدو الزيت والشابلور. وهذه دابا كتصاوب كتبغي تبقى ترقد تصاوبيها وتخليها ترقد. هي وفات كان احسن الا تكون مثلا تصوبيها لا في في الليل وتخليها حتى الغد ليه عاد باش كتشويها. سينو بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الوقت بساعتين ولا قد ما هي تشربات مزيان الإقامه قد ما مزيان وفات. تقدري ديريها في المقله على الشوايه. هي من الاحسن واقيلا فوق الفاخر كتجي حسن. هي فوق الفاخر كتكون مزيانه. عاوتاني الناس اللي ما يمكنش ليهم عندهم لا ماشين ديال الالكتريسيتي وفات يقدروا يديروها. ايوا سينو المقله على حسب المستطاع ديال كل واحد. الوغ كنزيدو الزيت كمسا اي لا شابلور. لا شابلور نص كاس او نص كاس لاروب. زوينه بينا. باجي ديجا انايا كليتها ديجا زوينه. كتجي واحد المذاق مختلف على ديك اللي كنديرو تراديسيونيل ديال القزبر والمعدنوس والبصله والإقامه ديالنا العاديه. هذه طريقه مختلفه كتجي زوينه بنينه. انا ديجا كايلاها عندها فنه. وفات اللي كيجي المذاق مختلف علاش على ود النعناع على ود النعناع وعلى ود القرنفل. وحتى البصله حنا اصلا البصله كنديروها مشلضه ما كنديروهاش محكوكه. هي دابا ملي كتجي محكوكه داك لو جو ديالها العصير ديالها كيطلق اكزاكتومون. كتخلي ما كتخليهاش قاصحه كتخليها طريه. فوالا وكيبقى هذاك لو جو في الكفته وكتكون رطبه. الوغ كندلكوها مزيان باش كندخلوا الإقامه باش تشرب فيها مزيان. بون الناس اللي كيبغيوها تكون حمراء كنقدروا نزيدوا معلقه صغيره ديال مطيشه الحك، معلقه صغيره اولا معلقه كبيره، كتجي شويه محمضه وكيجي فيها اللون. هادو بالنسبه للناس اللي كيبغيو لا كولور في الكفته لا كولور في اللحم. اصلا هي دابا ملي كتشوى راه كتحمر كيبقاش عندها اللون بحال هكذا. فوالا كنخلطوها مزيان وابخي كنديروا ليها السلوفان وكنخليوها في الثلاجه تشرب على الاقل ساعتين. لا في ليله كامله بالناس اللي عندهم الوقت، سينو ساعه ساعتين على حسب. من الافضل 2 السوايع. فوالا هذه عاود الوصفه الثانيه ديال البروشيت تاع الدجاج بطريقه عاود مختلفه على الدجاج اللي كنديروا النوع العادي ديالنا. يلا على بركه الله. الوغ هاد الوصفه ديال الدجاج كتخلي لي بروشيت ديال الدجاج كتخليهم مرطبين بزاف وفتيين. دونك عندنا هنايا 500 غرام ديال الصدر ديال الدجاج مقطع هكايا بروشيت. الإقامه عندنا نص حامضه محكوكه القشره ديالها، معلقه كبيره تحميره، معلقه كبيره ديال سكينجبير، الملح حسب الذوق، 4 معلقه ديال البزار اي ثومه محكوكه. دونك كندير الإقامه كلها. فوالا
وعندنا هاد لي زيرب ايطاليان. هاد لي زيرب الايطاليان هما منشفين، كيتباعوا في لي كوميرس، كيتباعوا في المحلات التجاريه. بالنسبه للناس اللي ما غيلقاوهمش او اللي ما غيبغيوش يستعملوهم، يقدروا يستعملوا شويه اليازير هكاك، سوا ناشف سوا طري. يقدروا شويه البازيليك هما يا واللي حب خاطرهم. ولا ما كانش كاع هاد المنسمات بلاش منه، ماشي بلاش، مشكل. الا ما كانش كاع بلاش ماشي مشكل، سي با غراف. الوغ انايا كندير تقريبا معلقه كبيره، اي بي كنديروا الكيتشاب، 2 معالق الكيتشاب. وفات الكيتشاب هي اللي كتخلي هاد الدجاج يكون طري. الوغ معلقه وحده، بي غنزيد الثانيه. كيجي حتى هو واعر، واحد المذاق كيجي فيه زوين بزاف، كيجي مختلف على لي بروشيط اللي كنديروا العاديين. اي بي كناخذوا لا كريم فريش، كندير معلقه، كندير ولا ما معلقه كانش الثانيه، اي بي كندير المعلقه الثالثه. دونك 3 كويير سوب تاع الكريم Exactement. فريش. الا ما كانش الكريم فريش واش نقدروا نعوضوه بالياغورت الطبيعي ولا؟ نقدروا نعوضوه بالياغورت الطبيعي، نقدروا نعوضوه بالحليب. من الناس اللي غيكون متوفر ليهم لا كريم من الاحسن، لانها فيها دي ماتيير غراس، دونك ديكو هي كتعطي هذاك شويه لو كروستيون للبروشيت ديال الدجاج. الناس اللي ما متوفرش ليهم يقدروا سوا الياغورت طبيعي سوا شويه حليب. الوغ كنحاولوا خليتو كلشي هاد الإقامة باش كتشرب مزيان. وحتى هوايا لي ماريناد من الاحسن كيبقاو لافاي، كيبقاو مده ليله كامله في الثلاجه. هي بصح سي فغي كان احسن لانه كيزيد من طراوه ديال اللحم والدجاج. سينو الا ما قدرناش ساعه ساعتين على قد المستطاع ديال كل واحد. بارفوا ميم الناس اللي خدامين وما عندهمش الوقت بزاف، بارفوا ميم ماريناد ديال 30 مينوت كتكون وفات كافيه جيست باش تشرب هذيك الاقامه مزيان. سي تو بون. دونك ماتنون اوسي غنديرو السولوفان يا ابخي نخليوه في الثلاجه نخليوه يترقد. فوالا عاود الوصفه لا تروازيام روسيت، الوصفه الثالثه هذه ديال الدنجال، حتى هي بطريقه مختلفه. دونك هنايا الدنجال ياك دخلتي شويتيه في الفران، كيفاش كناخدو درتي؟ الدنجال كنغسلوه كنمسحوه من الماء، كندخلوه في اللاطا يكون تحت البابي سيلفيريزي، يا ابخي كندخلوه كنشويوه في الفران. يعني ما كديري فوق لا زيت لا والو؟ غيان ديتو، كنشويو عادي بحال بغينا فريمون نديرو زعلوك، بحال الدنجال اللي كنشويو باش نديرو زعلوك. مي هذه هي طريقه مختلفه، هي طريقه كتكون اكومبانيومون للمشاوي اولا المهم كتكون مع اللحم، كتجي غزاله غزاله ولذيذه بنيناتون. اكزاكتومون. دونك كنشويو الدنجال ابخي كنحلوه، من الاحسن يكون سخون. انا خليته دابا يا دافي، مي بون من الاحسن يكون سخون باش كيكون فاسيلمون كيتقشر. الجلده. كيتقشر فاسي سي فغي. الوغ نحيدو ليه هاد القشره ديالو كمسا، هو نخليوه حتى نشويه مزيان كيت فاصون حتى غيبان لينا هكايا انه ولا لداخل فريمون دايب. انايا كنفضل واخا كيتشوى مزيان كنفضل اونكور نخليه باش كيجي فيه هذاك لو غو فات فيمي، هو اللي كيخلي هاد الوصفه كتكون لذيذه بزاف. وشحال تقريبا ديال الوقت نقدروا نخليوه 40 دقيقه 50 دقيقه على حسب الفران؟ على 160 درجه الفوق لتحت. داكور. انا ملي كنسالي نطفي عليه ما كنخرجوش وفات، كنخليه لداخل باش كيبقى باش فريمون يكون فيه هذاك لو غو فومي، وهذاك لو غو فومي هو اللي كيزيد من اللذه ديال هاد لا غوسيت. انا دابا المشكل اللي عندي انا دابا هادشي واكلاه، ولكن ماشي ما كيشايفكش باش كديري الطريقه. انا عا كناكل كنقول لها بنين بنين بنين، مي سي فغي عمرني ما زعما ما شفت معاها الوصفه من ا حتى لزد. انا دابا درت لكم الوصفه على قبل خاطركم من ا حتى لزد، شتي؟ دونك حجه وفات حجه وزياره، فوالا. ما غتاكلي منها تبارطاجي مع المشاهدين ديالك لي غوسيت. فوالا. هاد الوصفه سهله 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 بزاف وماشي مكلفه.
هانتوما غتشوفوا كاين واحد القوام واحد ان انغريديون اللي شويه كيطلب شويه الوقت باش يتصاوب. سينو سهله بزاف بي ما كتطلبش فريمون ان بودجي اللي يكون كتير. وكتجي واحد لا كومبانيون اللي هو يا مخالف على السلطات ديالنا المغربيه، مخالف على السيستم التقليدي اللي كنديرو دائما بالاقامه على الزعلوك المغربي. فوالا. ماتنو نحيدو هاد الاناء كلها القشره، كنشدوها كنمعكوها بحال هكايا، كنمعكوه فريمون مزيان. نصح المشاهدين الكرام انهم ما يطحنوهاش مولينكس، باسكو فات خاصهم يحافظوا على هادوك لي فيلامون، هادوك الخيوط اللي كيبقاو شفتوا ملي كيتمعكوا غير بلا فورشيت، دونك كيبقى هذاك الخيوطه في الدنجال. اما لا طحنتوه فريمون كيكون بحال العصير وما مزياناش. ابخي هاد الوصفه ما كتختارش، حيت هي السر ديالها انك تخليها في الثلاجه حتى هي الا قدرتوا ليله كامله. سينو مينيموم خصها تكون ساعه في الثلاجه باش كتشرب وكتبرد وكتجي احسن. هي ملي كتبقى في الثلاجه في البارد وفات كتختار كثر. الوغ كنديروا بحال هكايا، حيت هي دابا اصلا الا طحنتيها راه كتولي بحال لا بيغي اكزاكتومون، ما كيبقاش عندها حتى المنظر ما كيجيش زوين. هي كما كنقولوا راه العين كتاكل قبل من الكرش، ياك سي صح. هادشي اللي كتسمع. العين كتاكل قبل الكرش. دونك خاص يكون المنظر يكون بنين ويكون المنظر او ميم طون. هو كلشي على المنظر صافي. صافي هنا دابا معكين مزيان بالفرشه، ماشي ما نبقاوش جالسين بزاف نمعكو، غير المهم خاصك تتمعك بزاف، خصو يتمعك مزيان. فوالا دابا ملي معكناه غنديروا الاقامه. دونك خدنا كيف شفتوا 4 دنجالات مشويين، 3 الفصوص ديال الثومه، نص معلقه ديال البزار، الملح على حسب الذوق. عندنا هنايا يوغورت طبيعي، دونك 2 كيسان هو يا ما يقارب ان يوغورت، بحال قلنا 2 يوغورت طبيعيين. كناخذوا حامضه وحده كنقسموها على النص بيو كناخذوا العصير ديالها. وهذا هو الانغريديون اللي هضرت لكم عليه توتالور. هذه الطحينه سواء تشريوها في المحلات التجاريه، كنظن انها كاينه في مرجان كتوفر في كل شيء، والناس اللي كاينين في ليترونجي راه كاينين عند الجزاره حلال، دونك كيبيعوا كل شيء. سينو انايا هذه ديجا مصوباها، لا غوسيت ديالها سهله، الا بغات بشرى ابخي دير لكم لا غوسيت ديالها سهله جدا. غير قولي دابا وابخي انا غندير لهم ان كتاخذوا، انا من بعد نقول لك المقادير، جو في دير لو غروسو مودو. دونك كتاخذوا جنجلان يكون مزيان، كتغسلوه كتنشفوه، وابخي كتحمروا غير شويه في المقله، من بعد كطحنوه مع الزيت. خص ضروري الطحانه تكون كطحن مزيان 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 مزيان، وكطحنوه بالزيت، كطحنوه بالزيت العود. انايا كنميلونجي زيت العود وزيت المائده، ومن بعد ملي كيتطحن كنديروا فيه قبيصه ديال الملح وصافي، كنحطوه في الثلاجه وكنستعملوه. كنقدروا نستعملوه مع السلطات مع بزاف د الحوايج. دونك غوفونو للدنجال ديالنا. دونك هانا كيما معكتو. الوغ دابا غندير هاد الاقامه، الملح، البزار، الثومه. غندير اوسي اليوغورت طبيعي. انا فضلت انني ندير كلشي في الطبسيل، ابخي غنديرها في اناء تيبيروار سي ميو. فوالا ابخي كناخذوا العصير ديال الحامضه. فوالا كنخلطو مزيان. الطحينه كنزيدوها في الاخر. غيبان لكم هذا الشيء غريب جدا، ولكن كنصحكم باش
ابخي ما باش نجربو. توت فاصون الا بغيتي تحطيو ديري لا كولور راه كتقدري ديري التحميره من الفوق. نو نو يا juste با pour la بوزوان. couleur. نو نو يا با بوزوان نهائيا. لا الزيتون كحل نو. وفات الا بغيتي هي هاد الدنجال هو في الحقيقه كيقولوا ليه بابا غنوج. انا صديقه ديالي اللبنانيه هي اللي وراتني هاد الوصفه، وملي كلتها عندها اول مره من بعد جات عندي للدار صوباتها باش نعرفها كيفاش كتصاوب. دوبي هذاك الوقت وانا دائما كنصوبها من بعد كدير فيه زيت العود وكتذوقوا بشويه الرمان. وفات ملي كيجي غزال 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 غزال. فايته كاينه عندك والله لا عرفتي انا انا اصلا ما عنديش مع الدنجال بزاف، مي هذا كيحمقني كيجي واعر. فوالا الوغ ماتنون غنديروا الطحينه. الوغ الطحينه الا شفتوها شوفوها نتوما، هذه هي الطحينه، هي لا بوري ديال الجنجلان. فوالا دونك دائما نحركوا لو فون حيت كيكون الفوق الزيت والتحت. انايا نورمالمون ملي كديري دو بو ديال اليوغورت كديري 4 ديال الطحينه. انايا جادور هاد لو غو ديال الطحينه وفات دونك ديكو توجور كندير كثر. سي لا غورمانديز سا. مي باسكو فات سا دون دو غو فات. كما قلت لكم انا كيعجبني هذا اللون ديال الطحينه كيفاه نزيد هذه اللي كنت انايا ديجا مصوباها في الدار. فوالا سي لا غورمانديز وي مي او موان après عندنا ان تري بون مو فات. نقدر هاد لي غوسيت مخالفه لي غوسيت المغربيه اللي كنديروا اللي مولفنا عليهم كيكون فيه لا كولور وكتكون فيه لا كونسيستونس، مي كتجي غزاله. وانا متاكده الناس اللي غيجربوها ما غيبقاوش ما غيبقاوش انهم ما يمكنش ليهم ما يديروهاش. انا الصيف اللي فات بريسك شاك سيمين كنديرها. ما سي بون كيجي تينا سيتي بون. ابري كترافق كلشي دونك سوا مشويات سوا اللحم سوا طويجنات سوا الحوت مقلي ملي كديروا دي بلاطو دو فروي دو مير ولا. فوالا دونك هذا سي تو بون. دابا غنديروا كلشي في لا جابلي تبيروا اون تيبيروي. ابري غنديروا فيها كلشي ونديروه في الثلاجه واش كيبرد. هو كيبرد عاد كيعطي المذاق ديالو كيعطي المذاق احسن. سي كوم سي tu laisses au fait reposer au fait. Voilà. C'est tout bon. فوالا دابا غادي نمشي ديريكسيون لو فريغو. Exactement. هادو لي بروشيت درناهم فوق الباربيكيو. سي با كوير نطيبهم فوق الباربيكيو. Ça sent bon déjà. صاي هذه هي لا طابل الغدا. هذا سي سالاد ماروكان بلي بوم دو تير وكاروت فيت في. هذه سالاد فيرت. هذا هو الدنجال اللي درت معاكم قبيله. هذه كفيته وهذا القطبه نتاع الدجاج اللي درنا معاكم الوصفه ديالو قبيله. دونك فوالا هذه نظره شامله
على لا طابل. فوالا. Voilà. Allez, salam alaikum. Et puis je vous dis à la prochaine fois, Inch'Allah, pour une nouvelle vidéo. Salam alaikum.